مشاهدي الكرام، السلام عليكم وتحياتي لكم كاملين ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غيكون شوية spécial وغيكون مبدل على الفيديوهات الاخرين. كيف ما كتشوفوا راني في القاعة ديال اللي كنقراو فيها المواد الخطيره. كيف ما كتشوفوا les plaques هنايا بالاصناف ديالهم، وماشي كاملين كاينين هنايا. كيعطونا واحد الكتاب كنراجعوا فيه وكنشوفوا فيه المعلومات كاملين اللي كيتعلقوا بالمواد الخطيره. هنايا فين دوزت واحد اليومين، المهم دازت مزيانه. كنا 16 بينا سائقين محترفين، واللي كنشوفوهم كاين اللي كنشوفوهم في الطريق، كاين اللي دوزت معاهم ال permis، كاين اللي ما عمري شفتهم. دازت المهم يومين زوينة واستفدنا منها بزاف ديال الحوايج والحمد لله. وغادي نهضر لكم على الاخ اللي جا عندي لتولوز، جا عندي من السعوديه. غادي تشوفوا واحد اللقطات صورهم هو في الطريق من بعد ما دوز معايا واحد اليومين وزاد كمل الطريق لباري، وداز من واحد الطريق ديما كنفوت عليها، غادي تعقلوا عليها. تلاقاو من بعد ان شاء الله. احنا تلاقينا من جديد، مرحبا بكم مرة اخرى. دابا راني شاد الطريق direction Paris، ولكن غادي نوصل غير لواحد البلاصة من فوق Brive، تما غادي نوقف وغادي ندير l'échange ديال la remorque، ومن بعد ما نليفري واحد ال client في Montauban. هذا ال péage nord ديال تولوز. بسم الله، توكلنا على الله. جيت ليفريت هنا Leclerc Brico. دابا راني في Montauban الاخوان. هنايا كبروا شوية الدورة. تحية للناس اللي كيشوفونا من Montauban. هانتوما Paris Limoges Albi، قلبي ما كنفوتوش عليها، يعني كاينه الطريق اللي كتدي لالبي. هو خلانا ندوزو هذا هكا باش كنقولوا له شكرا، كنديروا السينيالات على اليمين وعلى اليسار بالنسبة للناس اللي ما عارفينش. هادو بعض الاشارات كنديروهم بيناتنا حنايا السائقين. هانتوما هنا كاين واحد الرادار، وهاد السيد هذا غادي كيجري. دابا هذا متقل، خصو يجي ملونسي باش يطلع واحد العقبة راه كاينه لهيه. دابا حنا غاديين وكنبعدو من المدينة، غادي نخرجوا في ال péage ديال Montauban الفوقاني nord. وهاد المدينة هادي معروفة بالفلاحه وبالخضره وبالفواكه، منطقة فلاحية. دابا الاخوان غادي نخليكم مع واحد المقطع ديال الاخ خالد اللي جا عندي من السعودية واللي هضرت لكم عليه في الفيديو اللي فات، vite fait هضرت عليه. جا عندي مسكين من السعودية وصيفط لي message في الانستغرام. في الاول حسبني غير شي واحد راه كيهضر وصافي، ما عرفتش انا واش بصح ولا لا، وقلت خليه المهم احنا غاديين معاه وحده وحده تنشوفوا واش بصح ولا لا. ومسكين جا لتولوز وصيفط لي message قال لي راني في تولوز، ومشيت على نيتي، مشيت هكا كنلقى السيد والصح راه جا ومتتبع مسكين وفي، وكيعرف الفيديوهات وكيعرف البلايص، وكان كيتبع الفيديوهات ديال la chaîne اللي كانت قبل من هادي، ومهتم ومحب يعني لهاد المهنة هادي. وهو ولد ال domaine نيت، هو ولد ال domaine، كيعرف مزيان في les camions، وتعلمت منه بزاف ديال الحوايج ما شاء الله. يعني وكانت واحد المفاجاة كبيرة يعني. السيد جاي عندك من السعودية في شي شكل والله. وجاو عندي من قبل الاخوان، جا عندي الاخ حسني من الخميسات، تحية ليه من هذا المنبر. وتلاقيت الاخوان من هنا من تولوز ومن النواحي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم ومساكم في أي وقت تشاهدون هذا الفيديو. هذا الفيديو موجه إلى أخوي وصديقي عصام كاميون FR، وهو يعرف هذا المكان جيدا. نعم، ونحب أن نشكره على الرحلة التي قضيناها معه من مدينة تولوز إلى فيغراس في إسبانيا، كانت في يوم الجمعة الحمد لله. وشفنا كيف الخدمة تكون ديال الشاحنات، يعني فيها صعوبة وفيها stress، وإذا الإنسان يعني ما عنده experience، ما عنده خبرة، يتعب فيها شوية. لكن سي عصام ما شاء الله تبارك الله عنده خبرة وشوفير ما شاء الله تبارك الله ممتاز جدا ما شاء الله تبارك الله. فاستمتعنا بالرحلة معاه، كانت تقريبا 13 ساعة جميلة جدا جدا، من فجر يوم الجمعة إلى مساء يوم الجمعة. وأتمنى أن نحضر مع سي عصام إن شاء الله رحلة قادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوان بغيت نوريكم واحد المشكل، وبسبب هذا المشكل يقدر الله يحفظ يتحرق الكاميون كاع في مرة. هو هذا ال prise ديال l'haillon، ها انتم كيف ما كتشوفوا راه بدات فيه النار هنايا، وهوت هكا شميت الريحة وهوت بالزربه، لقيتو كان كيضرب هنايا في هذه البلاصة هذه. شوفوا كيفاش هذه البلاصة تقبات بسبب هذا كان طايح هنايا، وهذا كان بحال هكا وكان كيتوشي هنايا في هذه الحديدة هذه. الله يستر، لو كان بقى بحال هكا راه غتشعل النار في الكاميون. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نغطي هذا ونعيط للشركة باش يوجدوا لي واحد ال prise ديال l'haillon. عرفتوا واش كيبان لكم مزيان؟ المهم خصني نعيط للشركة باش يوجدوا لي هذا باش نشونجيه. انا راني راجع الاخوان، وفي الطريق ان شاء الله غادي نوقف شي station نشري السكوتش ونحاول نغلف هذاك مزيان باش ما نريسكيش في الطريق، راكم عارفين هادشي ما معاهش اللعب. station هذا فيه الزحام بزاف، ما تلقاش فين تبلاصي. غادي نمشي لهيه لل magasin نشوف واش عندهم ولا لا. شنو نقلبوا على الكاميون ديالنا، ها هو هنايا. صافي نمشيو نديبانيوه. السكوتش اللي شريت هو هذا، سكوتش عريض. نحاول نديباني هنايا، ما نتمشاش به كاع كما كان بحال هكا، ما نتمشاش به. نحاول نقادو هنايا قبل ما نمشي. هانتوما الاخوان، ها هو صوبتو لويت عليه السكوتش، راه مقاد مزيان دابا. صافي هو مكروشي هنا الفوق، غادي نمشي مرتاح، ماشي بحال الاول كيف ما شفتو. بسم الله. بسم الله، توكلنا على الله. شبعنا شتا في هاد ال bricole هذا. هاد l'aire de repos فيها الزحام بزاف. تبعو تولوز كيف ما كتشوفوا. هنا نكبروا الدورة لحقاش الدورات صغار شوية. شوفوا ما شاء الله منظر زوين هنايا، منظر هائل. هنا راه كلشي باين ب les panneaux، راه ما تحتاج لا GPS لا والو، هادي راه غير aire de repos ولا station. مشيت لتما لهيه خديت داك السكوتش. حنا خارجين من باحة الاستراحة aire de Corrèze. صافي قدينا المشكل. الحمد لله الجو تبدل، 12 درجه دابا. وهنا السوقان كيتبدل الاخوان، وقت الشتاء خص البنوات يكونوا مقادين، والبنوات خص يكونوا مقادين دائما، ولكن يعني في الشتاء اكثر خصك تفيريفي مزيان البنوات. الا كان عندك البنوات ممسوحين. بالنسبة لل freinage خصك تعرف كي تفريني، ال ralentisseur غير بعد منه surtout في الفيراجات. freinage brusque عاوتاني، يعني تفريني في ضربه ولا شي حاجة، داك ال frein على غفلة حتى هو خصك تيفيتيه، خصك يعني تجي بشوية، تكون كتعرف شنو كدير و تانتيسيبي. بحال في الهودات تكون الشتا بزاف، ما نحاولش نهود ملونسي من الاول، نمشي نهود مرتاح، نهود مريقل مقاد السرعة ديالي. والرؤية كتكون قليله في الشتا، و surtout دابا في هاد البلاصة عالية فيها شوية ديال الضبابه، داكشي علاش كنكون شاعل الضو دائما. انا في الشتا كنشعل الضو، ما خاسر والو، كنشعل الضو، كنخدم ال dégivrage ديال les rétros، كندير سميتو، كندير الريح على سميتو، على الزاج. تبارك الله، شوف شوف. هي بدات كيبان شوية الضو ديال الشمس. هاد المنطقة دائما كيكون فيها البرد، surtout في المشتى البرد والثلج شي مرات. هانتوما ال ferme ديال التفاح تبارك الله، نهاودين ب 80 في هاد الهوده هادي tranquille. حتى الكاميون ما راهش متقل بزاف، بقاش لو كان كنتقل تحس ب la semelle كتدفعك. هنا لا، راني كنحس ب l'ensemble غادي مزيان. غادي نوقفوا في هاد l'aire de repos باش نفيريفي هذاك الشيء واش هو هذاك ولا لا، ندير واحد ال contrôle. مال هذا ما باش يتفتح. C'est bon، غادي نوقفوا هنايا. كيف ما شفتوا الاخوان، يعني تحية للاخ خالد وتحية لكل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا. شكرا لكم بزاف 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 الاخوان اللي كانوا كيدعموني من اول يوم، والاخوان اللي التحقوا بالقناة، الناس جداد مرحبا بكم، وشكرا لكم على الثقة ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. مرحبا باي واحد، وان شاء الله نكون في المستوى اللي كيليق بكم من هنا لقدام. يعني ان شاء الله يكونوا فيديوهات جداد، وتبارك الله عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وإلا بغيتوني نهضر على شي موضوع في ال domaine ديال ال transport، ما تبخلوش عليا في التعاليق، كتبوا اي حاجة بغيتو نهضر عليها في هادشي ديال ال transport، خليوها لي في التعاليق، والفيديو الجاي ان شاء الله نهضروا على هذا الموضوع هذا. تهلاو في راسكم بزاف، مع السلامة.